الحياة بعد التخرج من أسوأ مراحل في حياتك. تقعدي في الدار بلا هدف، بلا خرجات، بلا دخلات، لا والو. يجيك واحد ال vide au point وين تولي كنت غتنوضي وتبدي تطلسي في داك الوجه بالمكياج. تروحي للانستا تلقاي صحاباتك اللي تزوجت، اللي خدمت، اللي دارت مشروعها، وانتي قاعدة في الدار تقارعي الخدمة. صعيبة بزاف، لكن راح نعاونك ونمدلك منهج عملي باش تخرجي من هاد الدوامة. انا نقارع منك حاجة واحدة، هي متابعه و j'aime و commentaire اذا بغيتي. روحي جيبي الورقة وستيلو وبدي تكتبي. premièrement حددي هدف نتاعك. باغية خدمه، زواج، تولي شابه، تكون عندك la taille، دراهم. deuxièmement حللي الهدف تاعك، شوفي النقاط قوة تاعك. عندك دراهم؟ est-ce que عندك الناس يدعموك؟ مهارة، وسائل، مكان اللي تعيشي فيه يقدر يعاونك، راس المال. شوفي النقاط ضعفك دروك. ما عندكش دراهم، نقص شبكة المعارف. شوفي دروك الفرص، est-ce que عندك par exemple عمك يقدر يساعدك، بوك عنده راس المال. وروحي دروك شوفي التهديد اللي راح يهدد لنجاحك. ما عاد تسقسي روحك هل هذا الهدف راح يخدمك ويعطيك فائدة من على 5 سنين؟ واش راح يفيدك؟ سمعة، دراهم، فرصة. troisièmement ديري خطوة باش توفري واش ناقصك. par exemple اذا راح ديري مشروع تخصك جمهور، بدي تحطي كل يوم فيديوهات في تيك توك ولا كوني influenceuse directe. باش باغية ديري la taille، كل يوم ساعة ديريها رياضة، بصح مع شروط صارمة، تحبسيش ولا نهار، وحبسي معها خبز وسكر وجماعة الخير كامل يسمنوك. باغي خدمة، حطي les CV تاعك وتعرفي على الناس اللي يساعدوك، ديري portfolio تاعك مليح اللي يساعدك توظفي بسرعة. سجلي روحك في معاهد لغة، اعلام آلي ولا التسويق. اليوتيوب تاعي وتابعيني باش نطور من قدراتك العقلية والنجاح يجيك بسرعة.